بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا مرضت فهو يشفين. علاج لتنظيم حموضة المعدة، وعلاج لفتح الشرايين المسكرة إن شاء الله، والحمد لله رب العالمين. اهلا بيكم. مراجعة سريعة. حمض المعدة ربنا خلقه ليه؟ عشان يكسر كل البروتينات تبقى امينو اسيد، تبقى مواد يستفيد منها الجسم، يقتل كل البكتيريا الضارة واي حاجة فيروسات حاجة تدخل عن طريق البق. تالت حاجة يساعد في امتصاص المعادن. ده القديم. الجديد بقى لما يجي لي اي عيان، ويا عائلة فكر تاني ركزوا معايا، ركزوا الكلام ده لازم يتشير، ده مهم جدا. لما يجي لي اي عيان عنده، اسمعوا بقى، اكتبوا نقص معادن وفيتامينات، عنده قولون من أول قولون عصبي لغاية تقرحات قولون، انتفاخ إمساك، المود بتاعه مش مظبوط، اكتئاب. شوف أنا بتكلم على اكتئاب. عنده في وشه عروق كده زي العنكبوت، أو عروق زرقاء كده خفيفة بتطلع في الوش أو بتطلع في الجسم. عنده الاكل بيقف بعد لقمتين ثلاثه، يا دكتور الاكل بيقف على صدري، مع الهضم مش كويس، اول ما اكل بنتفخ، اول ما اكل لقمتين احس ان انا عايز ارجع. ما عندوش هضم كويس، عنده حرقان معده، وكان فاكر ان حمض المعده قوي. ده كل ده كل دي اعراض نقص الحمض. الكوم التاني، اي مرض مناعي في العالم، من اول البهاء بتاع الجلد لغايه المالتيبل سكليروزس، التصلب اللويحي او الذئبه الحمراء او هاشيموتو او السكر نوع اول، اي امراض مناعيه بقى تيجي في دماغك اضرب معاك بخيالك. اي ما يجي لي عيان ارجع لاصل الداء، حمض المعده. كل اللي انا قلته ده لو عندك حاجه من دول، عندك هشاشه عظام، الكالسيوم والمغنيسيوم مش موجودين في جسمك، ابص يبقى عندك حمض المعده، فيه مشكله لازم تبص عليها. لو عندك مشاكل في المراره، هتفهم ليه دلوقتي. لو عندك ديابيتس او سكر نوع تاني يا دكتور، نوع تاني، دور على حمض المعده. خلي بالكم الحاجات دي مش سببها بس حمض المعده بس، قصدي ايه، كل الامراض اللي انا قلتها عليها دي وكل الحاجات اللي قلت عليها دي ما تصلحش اي حاجه، ما تعالجش اي حاجه الا لما تصلح حمض المعده، لان ده جدر الهضم، جدر امتصاص المعادن، وبعد كده نشوف الحاجات التانية. فهمتوا انا عايز الحلقه دي ليه؟ عشان انا بمسك جذور مشاكل كتير قوي، بس صلح حمض المعده. تمام؟ يبقى الحاجات دي عندك. حمض المعده قليل. طب يا دكتور ده بيقولوا لنا خدوا ادويه حموضه، والحمد لله ادويه الحموضه اتمنعت، هسيب لكم رساله تحت ان في علاقه مباشره بين الادينوكارسينوما سرطان المعده والبروتون بامب انهبيتور. عشان في ناس يقولوا لا يا دكتور ده منعوه عشان طلع فيه ماده مسرطنه. لا يا حبيبي، مضادات الحموضه نفسها بتجيب السرطان. مش هم قالوا ان في شوائب، لا مش شوائب، مضادات الحموضه تسبب الادينوكارسينوما. من سنه 2005 تقريبا الرساله مثبته، خلاص في علاقه، بدل ما فيش حمض في معدتك يجي او بتستخدم موانع الحموضه بيجي ادينوكارسينوما، نوع من انواع السرطان بتاعت المعده، والدكاتره فاهمين الكلام ده وعارفينه كويس. الحاجات دي كلها. يبقى قبل ما اقول لكم نصلح حمض المعده ازاي، اختبار بسيط اعرف انا عندي يا دكتور. السؤال ده اتسالته 100 مره، عشان كده عملت الحلقه دي. طب يا دكتور بيقولوا الحمض عالي فخد مضاد حموضه، حضرتك بتقول الحمض واطي، اعرف ازاي؟ ايه التحليل؟ ايه الحاجه اللي تقول لي انا عندي حمض معده ولا لا؟ اسمع يابا الكلام ده واكتب المقادير. اول ما تصحى من النوم، 1، معدتك لازم تكون فاضيه. 2، هات نص معلقه كبيره بيكربونات صوديوم، البودره البيضاء يا مصريين اللي بنحطها على الرصوص. البيكربونات الصوديوم دي اللي هي بتعمل بقلله، وتجيب كوبايه ميه وتجيب نص المعلقه الكبيره دي بيكربونات الصوديوم، تشك تشك تشك، وتقوم مقربعها. انا كده شربت ميه ببيكربونات صوديوم. بصوا بقى، وتجيب الساعه تحط ستوب ووتش قدامك. المفروض يحصل ايه؟ عايز تعمل التجربه دي بره، اعملها الاول عشان تفهم في جسمك بيحصل ايه. هات خل تفاح، مع ان خلي بالكم خل التفاح ده درجه حرارته 4 5 ضعيف، حمض المعده 1 يعني اضعاف مضاعفه. هات خل تفاح وحط معلقه بيكربونات صوديوم اللي هي البودره البيضاء دي. هيعمل الاثنين، لما الحمض وبيكربونات صوديوم بيطلعوا غاز ثاني اكسيد الكربون اللي هو البقلاله دي في الكوبايه دي، هتحصل في معدتك لو في حمض. فانا ككريم لما عملت الاختبار ده، انا مش في البيت فعشان كده مش قادر اعمله علني، حلقه مقرفه. انا بعد دقيقه او 30 ثانيه بالظبط حصل تجشؤ.
الغازات طلعت، عرفت ان بيكربونات الصوديوم جت مع حمض المعده الحمد لله اللي عندي عملوا غاز، قمت متجشئ. ماشي. في ناس بقى مرضى عندي قعد 4 دقايق ونص لم يتجشأ، يبقى في ايه؟ البيكربونات موجودة، يبقى ايه اللي ناقص؟ حمض المعدة. لو عدى 5 دقايق ما تجشأتش يبقى انت ما عندكش حمض معدة خالص، راحت منك. يبقى دي اختبار بسيط، اوعى تاخده على اكل، اوعى تاخد بيكربونات صوديوم بتبوظ حمض المعدة، بس الاختبار ده الصبح. يبقى الحمد لله يا دكتور اول دقيقة الغاز طلع، تجشأت، حمض معدتك كده على المفتاح. اتأخرت، اوبا عندك مشكلة في حمض المعدة. والامراض اللي لو عندك من الامراض دي يبقى ليه علاقة وثيقة. لقيت بقى اعمل ايه يا دكتور؟ ما عنديش حمض معدة، تعالوا بقى نصلح حمض المعدة. يبقى الحاجات العامة أولا لازم تنام كويس عشان حمض المعدة يبقى ممتاز، لازم الاسترس يبقى كويس لأن الكورتيزول لما يعلى حمض المعدة بيقل، والأدرينالين ليه تأثير على حمض المعدة، مش وقت هضم يا طفس، مفيش وقت الحمض ولا بتاع، أنت عندك ستريس. دي الحاجات تالت حاجة، ما تخففش الحمض قبل الأكل بنص ساعة ولا تشرب مية بعد الأكل بنص ساعة، سيب الأكل يتهضم بالحمض المركز. تمام؟ دي الحاجات العامة. الحاجات المخصوصة بقى قلنا مليون مرة، نص معلقة خل تفاح بتساعد الهضم جدا. هو اسمه حمض HCl، هيدروجين وكلورايد. الكلورايد هيجي لك منين؟ من السماء. بيجي منين من الكلورايد يا فكر تاني؟ بيجي منين الكلورايد؟ بيجي منين؟ اكتبوا لي تحت. عمري ضاع ولا انتوا عارفين حاجه؟ ما بتذاكروش. بيجي من الملح، كلورايد صوديوم. الله ينور عليكم. الملح الابيض المكرر؟ لا يا دكتور، ملح الهيمالايا، ملح البحر ناخد الكلورايد منه. خضار والشوربه كله لازم تخلص معلقتين ملح هيمالايا كل يوم. العيال الصغيرين اللي عندهم ازمه، اللي عندهم اكزيما، اللي عندهم ربو اللي هي الازمه يعني، اللي عندهم امراض حساسيه، الواد ما عندوش حمض معده، ما بتدلوش ملح، اتاكد انه بياخد نص معلقه كبيره كل يوم في اكله، معلقه ملح هيمالايا، هتلاقي حاجات كتيره اتصلحت لان بقى عنده حمض المعده حبيبي كويس، بقت اقوى. فهم؟ نقطه مهمه جدا. يبقى خدنا خل التفاح يساعد، خدنا ملح الهيمالايا، خدنا الزنك 50 مللي جرام للكبار قبل النوم لمدة شهر شهرين. الزنك مهم جدا لحمض المعدة. الحاجة التانية اللي انا بكتبها طبعا هسيب لكم اللينك تحت، انا مش افيليت ليه بس هو انا لقيته رهيب في علاج الناس، رهيب في علاج الناس، يا رب الاقيه في امازون. عبارة عن ايه؟ HCl حمض معدة وجنبه انزيم اسمه HCl زيم، HCl زيم. الاتنين مع بعض انزيمات هاضمة وفي نفس الوقت حمض معدة. لما تاخد منه 3 اقراص في اليوم يجي لك انزيمات ويجي لك، امشي عليه طبعا اسبوع اسبوعين، صلح معدتك عقبال ما تنام وتشرب وتاخد ملح، يعني ما تمشيش عليه على طول. حلو قوي المركب الطبيعي ده، حلو جدا. حاجه تانية نسيت اقولها في الحلقه، انت قلت يا دكتور المراره واللي عنده دايابيتس نوع تاني مالهم دول ومال حمض المعده؟ اقول لكم الاشاره اللي بتخلي العصاره الصفراويه تنزل او المراره تنقبض او البنكرياس يطلع انسولين، احد العلامات دي ان ماده حامضه تيجي، الاكل الحامض يطلع من المعده يدخل الاثنى عشر. اول ما تطلع الماده الحامضه دي، اوبا في اكل جاي في الطريق، المراره طلع لنا افرزي، البنكرياس طلع. فلو الحمض مش قوي، الماده اللي لما خلاصه الهضم لما تطلع من المعده مش هيبقى حمض قوي، فالاشاره مش هتروح للمراره ومش هتروح للبنكرياس، فيجي لك سكر ويجي لك حصوات مراره عشان ما بتنقبضش وما بتشتغلش. وصلت؟ حتى حمض المعده اثر. المعده بيت الداء. اقول تاني هسيبكم وامشي. ماذا اقول؟ وصلتوا؟ عرفتوا بقى يعني ايه المعده بيت الداء؟ ايه ده؟ صلحت كل الحاجات دي مجرد ما بقى عندي حمض معده قوي. بقى دام عندي معده قوي لا يمكن يجي لك اتش بايلوري اللي هي جرثومه المعده اللي عند 90% من الناس لانها ما تعيش في الحمض، لا يمكن يجي لك اوستيوبروز اللي هو هشاشه عظام، لا يمكن شعرك يقع لان الحديد هيمتص كويس والفوليك اسيد هيمتص كويس وفيتامين د هيمتص كويس، لا يمكن عضلاتك ما تبقاش قويه عشان المغنيسيوم والبوتاسيوم شغالين كويس، لا يمكن ضوافرك تتقصف عشان الزنك هيبقى كويس والفيتامينات ب هتبقى كويسه. عيشوا بقى في كل الامراض، المعادن، الفيتامينات والمعادن اللي في العالم، عيشوا بقى كل ده سبب لو ما فيش حمض معده. وصلت؟ لا يمكن هضمك يبوظ، لا يمكن يجي لك انتفاخ لان الهضم هرس الاكل فينزل مهضوم جاهز على الامتصاص. مش المفروض يوصل للامعاء اكل مش مهضوم، مش المفروض. امال المعده بتعمل ايه؟ نايمه على ودانها؟
وصلت الفكرة؟ المفرمة لو ما اشتغلتش كل اللي ما بعد المفرمة اللي هي المعدة يتعب، القولون والمرارة والاثنى عشر كله يتعب، لأنه جاي له أكله مش متكسر. ما كسرتيش ليه؟ ما أنا ما عنديش حمض معدة، أنا باخد مضادات حموضة يا دكتور، أنا الاسترس عالي يا دكتور، أنا ما بنامش يا دكتور، أنا ما بساعدش بخلي التفاح يا دكتور، أنا بشرب مية كتير مع الحمض يا دكتور. فهمتوا؟ آدي الحلقة بسيطة بس في غاية الأهمية، لازم هذه الحلقة تشير لجميع أنحاء العالم. خلاصة حلقتي، كل 90% من أمراضنا، طبعا الحاجات دي كلها ممكن تؤدي للسرطان، أنا يعني هضمك مش موجود، مفيش فيتامينات ومعادن وفيتامين د الناقص، برضه السرطان معانا في الليل. كل الأمراض دي ممكن تنقص لو أنا حمض المعدة عندي قوي. دلوقتي اعرف باختبار بكربونات الصوديوم حمض المعده عندي قوي ولا لا، ولو طلع ضعيف اعرف اعالجه ازاي. اللهم هل بلغت، اللهم فاشهد. وهذه تجربة لفتح الشرايين المسكرة، والحمد لله رب. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا تنسوا، يا رب أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء.